أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سلام قيالة وقناة أنام البشرية ودورة تعليم التنجيد الأفرنجي. قبل كده شرحنا نزلنا على القناة أكتر من فيديو. النهاردة إن شاء الله بنشرح طريقة تنجيد صدر الكنبة بطريقة سهلة ومبسطة للغاية. وقبل ما نبدأ الشرح إن شاء الله أدعوكم لعمل إعجاب للفيديو وشير حتى تعم الفائدة على الجميع. ولو ما كنتش مشترك في القناة يسعدني دائما تشريفك معانا على القناة، قناة أنام البشرية. نبدأ على بركة الله. دي طريقة من 20 طريقة لتنجيد صدر الكنبة. انا اخترت طريقة سهلة ومبسطة بحيث ان احنا نعمل شكل كويس، وفي نفس الوقت طريقة سهلة ما فيهاش اي فنيات عالية يعني، لكن بتديني في الاخر شكل جميل. هنجيب قطعة سفنجة على يعني قياسها بيساوي قياس الصدر بتاع الكنبة اللي معايا. وبعد كده بقوم عامل علام من النص، مسنطر السفنجة، وبقوم بعمل مسافات على حسب عرض الكنبة اللي معايا. انا عملت المسافات دي تقريبا على 15 سنتي. وبعدين قمنا بتخريم العلامات بالشنيور زي ما تقدم. بعدين بنجيب مسلة والدبارة بتاعتنا، بنعمل تانية فوق التخريم اللي احنا عملناه، وبنتني تانية صغيرة قيمة 2 سنتي. وبعدين بنعدي المسلة من الاخرام اللي احنا عملناها. هنعمل عملية تدريب بتانية، يعني عند كل فتحة عملناها هنتني التانية زي ما حضراتكم شايفين، مجرد تانية، وبنعدي المسلة بتاعتنا وبننزل بيها تاني. ان شاء الله قريبا برضو ان شاء الله في فيديو لكيفية عمل الكابوتينيه. هنعمل ظهر الكنبة، نفس الكنبة دي ان شاء الله هنعمل ظهر الكنبة دي مع بعض، هنعملها كابوتينيه ان شاء الله بطريقة برضو سهلة ومبسطة للمبتدئين. عند الاخرام اللي احنا عملناها بالشنيور بنتني بس تانية، بنتني القماش تانية. بص كده بعمل تانية، وبعدين بقوم بتدريب القماش، بطلع المسلق من الفتحة او الخرم اللي احنا خرمناه بالشنيور، وبعمل عملية خياطة. وبعدين بشد الخياطة من تحت بحيث ان القماشة تنزل في الفتحة اللي احنا عملناها. وبعدين القماش طبعا عرض القماش ما كفاش، بجيب قطعة قماش تانية وبشوف الاتجاه بتاعها مظبوط ولا لا عشان ما تكبش معايا، يعني اللون ما يتغيرش، وبكمل. بعد كده بنثبت التانيات اللي احنا عملناها من فوق ومن تحت زي ما حضراتكم هتشوفوا حالا. طبعا الصدر ده يعني ايه، صدر دبل، يعني هو مش دبل بالظبط، يعني فيه لونين اتنين، لكن اخدت اكتره اللون الفوشيا اللي باين قدام حضراتكم. وهنعمل بس ايه يعني زيق صغير فوق كده هيبقى لون تاني. يعني احنا هنعمل الصدر على مرحلتين اتنين.
بظبط القماش بتاعي وادبس من فوق ومن تحت، ومن فوق من عند القاعدة براعي المسافات، علشان لسه عندي جزء تاني في الصدر لسه ما تنجتش، هنقوم بكسوته، فبراعي المسافات عشان القيمة بتاعته تبقى واحدة. ديت التانية، الصورة وضحت اكتر. ديت التانية اللي احنا اخدناها في القماش عند الغرزة، احنا عملنا غرزة بتانية، هي دي التانية. طبعا دي مش قاعدة، يعني تنجيد الصدر بالطريقة دي مش قاعدة، لان في اشكال كتير. ان شاء الله ربنا ييسر الامور ونتعرض لشرح اكتر من شكل. بالنسبة للصدر، دي قطعة قماش خيطت فيها فتيل من جوه، فتيل اللي هو الكردون، وبقوم بتثبيتها بالدبوس زي ما حضراتكم شايفين في الجزء اللي لسه يعني ايه هنقوم بتنجيده. طبعا المكان ده لازم افضي منه الاطراف، بنشيل الكردون علشان ما يعملش جعببة في الجنب. دي القماشة بتاعة القاعدة، هنقوم بتدبيسها لازقة في الشريط الفتيل اللي احنا ركبناه. وطبعا بتبقى مقلوبة عشان هنقلبها على القاعدة. هتاخد معايا الجزء اللي فاضل في القاعدة في الصدر وكمالة القاعدة. دي الأسفنجة اللي هنغطي بيها القاعدة، اللي هتبقى تحت قطعة القماش بتاعة القاعدة. هندبسها برضه في أول يعني الدبابيس كلها تقريبا فوق بعضها، يعني خط واحد، دبوس بتاع الفتيل والقماشة والأسفنج. بعدين بشد القماشة بتاعت القاعدة من ورا، مع مراعاة طبعا تظبيط القماش عشان ما يهربش مني شمال أو يمين. وبعدين بدبس الجنب واشد من الناحية التانية الجنب التاني. كده دي النتيجة زي ما حضراتكم شفتم. الفتيل ظهر قدامي، عمل لي مستويين اتنين وشكلين اتنين في نفس الوقت. يبقى انا معايا قطعة الاسفنجة اللي هي العريضة مستوى اعلى من الاسفنجة اللي هي تحت القماشة بتاع القاعدة. كده لما نحط الشلتة ان شاء الله هتبقى الشلتة فوشيا. لما نحط الشلتة هيبقى معايا ايه قيمة 8 او 10 سنتي، ما يكملش 10 سنتي، حوالي 8 سنتي او حوالي 7 سنتي باللون الرصاصي. وده الصدر متغرز زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بنحط له الزرار. وإن شاء الله ألقاكم في فيديو قادم إن شاء الله، وكيفية عمل الكابوتينيه بطريقة برضو سهلة للمبتدئين. طبعا الكابوتينيه له 20 طريقة، يعني في طرق كتير جدا لعمل الكابوتينيه، لكن إن شاء الله هنتعرض لشرح الكابوتينيه بطريقة سهلة إن شاء الله للمبتدئين، حتى توصل المعلومة لحضراتكم بشكل سهل ومبسط. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش عمل إعجاب للفيديو.